هذا يقولوا له بويزن ولا اسكافو. أول حاجة نحضر الزبيب نخليه يشرب المزار حوالي ساعة، وهذا اختياري تقدروا تستعملوه مباشرة ماشي مشكل. نجيب لابات العجينة تاع الكرواسون اللي وجدناها من قبل، نهبطوها بشوي كيما هاد باش ما تكسرش الزبدة تاعها، ونطرحوها نديرو مربع كبير والعور تاعها ونخليوها حوالي 3 من، ونطرحو لا كريم باتيسير تاعنا اللي وجدناها من قبل، لا كريم باتيسير اكسبريس تاع لدس كيما هكذا. من بعد ما نشرب الزبيب نقطروه منيح ونشفوه ونجو نطرحوه فوق لا كريم باتيسير كيما هكذا. وصفة بزاف سهلة ومليحة وبنينة ما شاء الله. بعد ما فرشتو منيح نجي نرولي كلش على بعضها كيما هكا، نروليه مليح تا الاخر. ومن بعد نجو نقصو لي ترونش هكذاك بين 3 سنتيمتر و 4 سنتيمتر، نحطهم فوق البلاطو تاعنا، ندهنهم بشوية بالماء بالجنب ونخليهم يطلعوا حوالي ساعة. هنا راهم طلعوا كيما راكم تشوفوا. الله يبارك. ندهنوهم بالبيض، درت حبة تاع بيض مع شوية تاع حليب وندهنوهم. تقدر تدهنوهم غير في الجنب برك وتخليوه الفوق باش يتفتح الفويتاج تاعها. وكان يقول بي تقدر تدهن فوق ماشي مشكل، انايا دهنتهم في الجنب ومن الفوق. ومن بعد حطهم يطيبوا في الفور 200 درجة حوالي ربع ساعة، ونبقاو نعسو باش ما يتعرقوناش. وهاهم البان غيزان تاعنا شوفوا كيف راهم خرجوا. الله يبارك ما شاء الله يشهيو وريحة كرواسون في الدار. لاباتا كرواسون اذا عجبتكم وحبيتوا تعرفوا الوصفة قولوا لي في التعليقات بإذن الله نعطوها لكم. هذه الوصفة جربوها وردوا لي بالخبر مع لا كريم باتيسير اللذة ايزي.